رجعنا مع بعضنا في كوجينة ملا شيف، رجعنا مع الريحة البنينة surtout والدبارة البنينة متاع اليوم. شيف بلال، شنو دبرت علينا اليوم؟ احكي لي. برشا حاجات مزيانين بنان. عندنا ال gratin d'aubergine poulet بطاطا، وفيه ال petits pois نتاع دوسي. مزلوقه. المزلوقه façon محمصه جاريه. فيها الخضره، معناتها فيها الدبش الكل، فيها زدنا فيها العدس نتاع دوسي، شوية فول، طماطم، شوية هريسه. Voilà. بالخضره، فيهاش لا اللحم لا حوت لا دجاج. 100% خضره. وعندنا ال cupcake salé، donc بالقوطه وال chorizo، بنين زاده، يعوضوا طاجين comme une entrée. في ال dessert chef وجدي دللنا اليوم اورتا ظهر فيها بنينه برشا. Donc نشوفوا les deux couches كيفاش. Les couches تاع الملسوقه كي جات كي الورده. Voilà, exactement. Donc زدتها من الفوق. ال pistache. شحرتها ومن بعد زدت ال pistache pour la décoration. Pour la décoration، donc ظاهره بنينه برشا. هذه دبارتنا نتاع اليوم. شيف وجدي، وين نلقاوك؟ Centre de formation قمرت. قمرت. وشيف بلال؟ Restaurant باروك، منزه واحد. منزه واحد، d'accord. ميسا، نحب نشكر صاحبي اللي خدم لي التونيات نتاعي، اللي هو سليم Uniforme. سليم Uniforme، مزيانين برشا شيف، صحة صحة. Donc هذه دبارتنا لليوم. ميرسي جيرات Art de la Maison على ال service المزيان هذا اللي باش نشقوا عليه فطارنا اليوم، واحنا نتقابلوا غدوة في نفس الوقت. شهية طيبة. ما يكفيش ان عرفنا نخدموا الارض باش تعطينا من كنوزها، ما يكفيش ان كبرنا، لازم نقعدوا ديما محافظين على الاصول. ليبيدور هي الاصل. بمساهمة ديليس. جديد الياغورت اليوناني اويكوس Nature. اويكوس ال nature اللي يخطفك. قوت الدليس قلبها أبيض صافي حليب، خفة فيانة والبنة هي هي. بذرة صدق زرعناها، محبة لقيناها. سيكام، محبة وغرام. جديدة، بنة على بنة. جديدة، بنة على بنة. جديدة، بنة على بنة. جديدة، بنة على بنة. ملسوقة جمرة، تقرميشة تونسية وبنة عالمية. بمناسبة شهر رمضان تمتع مع ليلى ب les promos spéciales على جافيل، liquide vaisselle و essuie-tout ليلى ماكسي. ليلى تتمنى لكم رمضان مبروك. اشري وتهنى عند دارتي، اقوى espace de vente نتاع gros et petit électroménager, multimédia et téléphonie في تونس. زيد نحطولك على ذمتك un grand choix et une équipe qualifiée à votre service تنصحك باش تشري اللي تحب عليه بالضبط. دارتي تهنى. Guirat, art de la maison.